إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وجيشنا بخير وقائدنا بخير، وإن شاء الله الأيام الجاية تكون أحلى على سوريا الحبيبة. كل عام وأنتم بخير وقائد الوطن بخير والجيش العربي السوري بألف خير، وإن شاء الله العيد الجاي تكون تفرج على البلاد كلها ونخلص من هالأزمة بشكل عام. كل عام وأنتم بخير، إن شاء الله قائدنا بألف خير والوطن بألف خير، إن شاء الله السنة الجاية تكون الأمور أفضل وأمورنا أحسن إن شاء الله، ووطننا بألف خير، وكل عام وأنتم بخير مرة ثانية. كل عام وأنتم بخير وشعبنا وقائدنا بألف خير يا رب. كل سنة وأنتم سالمين إن شاء الله، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية، يرجع الأمن والأمان لسوريا. إن شاء الله العيد الجاي يعم الأمن والأمان لكافة المناطق السورية. كل عام وأنتم بخير، ينعاد عليكم بالأفراح إن شاء الله، والبلد إن شاء الله بأمن وأمان، وعلى قائد الوطن والكل بخير إن شاء الله. كل عام وأنتم بألف خير، سوريا قيادة وشعبا وجيشا، وإن شاء الله يعم السلام وترجع سوريا مثل ما كانت. كل عام وأنتم بخير سوريا. كل عام وأنتم بخير سوريا. كل عام وأنتم بخير وأضحى مبارك، وسوريا تضل بخير. كل عام وأنت بخير سوريا.